الخير وتحية لكم مشاهدينا بقبل اخر نهار من السنة 2016، ومن بعدها بنستقبل عام جديد على امل يكون مليء بالفرح والسلام والصحة لجميع المشاهدين وكل مشاركي اسألوا مرتين. أكيد حلقة اليوم مميزة، عام 2016 مودع معه اسألوا مرتين بسيارة مع نجوم تعودتوا عليهم ومشتركين راح بنوروا حلقتنا. مين هن؟ زقفة كبيرة يلا. يعطيكم العافية. أول شيء أهلا وسهلا فيكم. تقصدت تقول نجوم لأنه مبدأ البرنامج هو مشاهدينا وكل مين اشترك منا من محبي شاشة ال MTV وربحوا معنا السيارة بيسألوا مرتي، فبنرحب فيهم بزقفة كبيرة. فأنتم نجوم اليوم البرنامج. مثل ما عودنا المشاهدين مبدأ البرنامج كان كل أسبوع سيارة على مدار 3 سنين، سيارات عديدة، وحبينا نختم بسيارة رح بتكون من نصيب واحد منكم. جاهزين؟ بداية رح نتعرف على دياب وليليان. أهلا وسهلا فيكم. أهلا فيك. ما شاء الله عليكم صغار، بس 8 سنين زواج، كيف بلشت القصة؟ كنا كثير صغار، تعرفنا على بعض، بنت الجيران. أنا بنت الجيران، ومن الشباك لرميلك حاله. أبداً، ورمى حاله. رمى حاله. إن شاء الله إن شاء الله أكيد رمى حاله على شيء محرز. أكيد. عندكم الله يخليكي، وعندكم ولدكم اسمه جوزيف، عمره 6 سنين، تحياتنا له. حبيبي ماما. إن شاء الله هيك بتشوفيه بأعلى المراكز وترجعي بالسيارة ربحانة. شو جايين تعملوا اليوم؟ ناخذ السيارة معنا ونفل. إن شاء الله، إن شاء الله تكون السيارة من نصيبكم. هيك بتكونوا ودعتوا ل 2016، استقبلتوا ل 2017 بسيارة. موفقين بالحلقة. أما الثنائي الثاني إيلي وبولا، أهلا وسهلا فيكم. إيلي وبولا مصيفين بديسمبر، يعني حابين أصلا يروحوا مجربين، ما بعرف أو جاي دمكم حامل اليوم. أكيد. بركي شوفاج قوي كثير وكذا. لا مو في شوفاج، نحن جاهزين على طول لكل المواسم. إيلي وبولا كيف تعرفتوا على بعض؟ خاطبين على ال ski. خاطبين على ال ski. على ال ski. كنا عم نعمل ski. Okay. وعلمتها ski. انا طالعين على ال télésiège، وصلنا اخر ال télésiège، نزلنا، انا وقعت والي صار يشقشق وتعرفنا. هلا اللي انا اكيد منه انه اثنيناتكم وقعتوا بغرام بعض. موفقين بالحلقة. السيارة لمين رح بتكون؟ الي لا بولا؟ لا بولا، لا بولا جاي يلعب كرمال بولا. موفق يا الي. اما الثنائي الثالث ابراهيم واماندا، اهلا وسهلا فيكم، كمان رحب فيهم. اهلا وسهلا فيكم. قد ايه صار لكم مزوجين؟ 3 سنين. 3 سنين، كيف تعرفتوا على بعض يا أماندا؟ عن طريق أصحابنا، صدفة. هلا أماندا عم تقلي عن طريق أصحابنا، عامة متعارف عليه بلبنان إنه الصبحية بتكون إنه جمعة ستات، إنه هن بيكونوا مجتمعين. هلا سألته لإبراهيم كيف تعرفت على أماندا؟ جاوب يا إبراهيم. كمان صبحية. صبحية. شو أخذك على الصبحية؟ صبحية الجاي؟ خبرني كيف صارت؟ صبحية الصبح هيك، فقنا الصبح، حكيني رفيقي وقال لي بدك تيجي نشرب ارجيله وكذا بكفي، قلت له ايه. هي مدبرة كانت. شوي صغيرة كمان، يعني اكيد عرفنا من بعدين، شوي صغيرة كمان رفيقتها، نفس القصة. قعدنا كلياتنا هيك ارجيله وما ارجيله وكذا، قام قال لي رفيقي شو رأيك بهال demoiselle وكذا؟ حلو عم بخططوا يعني ايه من ورا ظهري. قلت له اكيد انه منيحة ومبينه بشكلها وكذا ومرتب وهيك. ايه كتر خيرك. كتر خيرك. هلا شو بدك؟ صار لك 3 سنين متزوجة انت وياه، يعني يصح له، صح ولا لا؟ اكيد. زقفوا له لاماندا. تلبقوا لبعض وتعيشوا هيك حياة هنية وبعيدة عن المشاكل وتربحوا اليوم بيسألوا مرتي. الثنائي الرابع فريد وهيفا، أهلا وسهلا فيهم، صار لهم 10 سنين مزوجين. يا 10 سنين باينين هيك صغار، كيف تعرفتوا على بعض؟ كنا نشتغل بذات الشركة أنا وياه. عم اشتغل فيك زملاء بنفس كل وقت صار يشتغل فيك، كل وقت يدق لك يطلب طلب. ايه، وكيف رضيتي عنه لفريد؟ نصيب. نصيب. الله يخليكم لبعض. كم ولد صبلا عندكم؟ صبي وبنت. صبي وبنت، شو اساميهم؟ روني معي ومنسا. بدي اوجه لهم تحية، love you so much يا روني. موفقين. شوفوا ان شاء الله بتكون السيارة وجهها خير على الربحان ان شاء الله. بدي منكم حماس، اندفاع، تنبسطوا، تودعوا سنة 2016 بكل مشاكلها نرميها ورا ظهرنا ونأمل بعام جديد وصفحة جديدة. مين جاي وعينتينه على السيارة؟ مين؟ كلكم. ايه احكوا مع بعض، احكوا مع بعض. فريد كل واحد يحكي مع مدامته ومع خطيبته بولا، في انا احكي مع المشاهدين. تفضلوا انتم احكوا مع بعض. مشاهدينا بدي اقول لكم نحن اليوم -1، بكره بتودعوا باذن الله السنة. بدي اتمنى لكم كل الخير وكل الصحة وكل المحبة وكل شيء بتتمنوه ان كان لخيركم يصير. اما هلا خلينا نشوف مين رح يربح هالسياره من برنامج اسالوا مرتي. عشاق حبيبات قلبي. عيوني خلصنا خلص حكينا نسقنا. شباب بضلهم على المسرح، صبايا كل وحده ورا حبيب قلبها وتجرسها بالغرفة المعزوله. يلا ركض ركض اماندا ابراهيم خلي ايه بالغرفة المعزولة، يعني ما في داعي ارجع اذكركم انه بس انا والمشاهدين انتم مشاهدينا فينا بس نسمع شو عم بتقولوا، احكوا اللي بدكم اياه، اسرع وين الركض؟ ركض لشوف احكوا اللي بدكم اياه، بس انا عم بسمع. شباب صبايا عزلناهم بالغرفة المعزولة، بس اكيد ما فينا نعزلهم عن الحكي لانه انا بس حاسمعهم مع المشاهدين. جوزها اجى معها خطيبة، خطيبة قال لك راحت مني بدوش يتركها. الي خليك لعندي، ما فيكم تبرموا ابدا لعند الصبايا ابدا. التحدي الاول على 1000 نقطة، تركيز. برجع بذكركم في سيارة لواحد منكم، ما في مزح يعني، ما في مزح. البداية من عندك يا دياب. نعم. ليك تراهن بهذا التحدي يلي نال اعلى نسبة مشاهدة على يوتيوب بالبرنامج، وكتار بحبوه وبينطروه وسالونا بالموسم ليش لهلا بعد ما لعبنا هالتحدي. فتركنا لختام الموسم معكم. okay. هن وعيوننا مغمضين بدك تراهن على عدد الثواني يلي فيها تعمل مشوارين ما بيخلوا من المطبات لتسكب لك العصير بالمشوار الاول وتضوي لك الشمعة بالمشوار الثاني وترجع تحط القداحه على الطاولة. هون يلي بتنفذ المهمة باقل وقت ممكن بنقول لها مبروك عليكي ال1000 نقطة. قديش المسافة؟ يعني مسافة في برمات جوا الاستوديو. جيب بدك تركز، بدك تشوف اذا هي بتعرف شمالك من يمينك. ايوه. بدك تسمع كلمتك. okay. ممنوع تتصرف وتمشي بلا ارشاداتك. اكيد انا بمشي. انت انا بوجه. ايه بهاللعبه بس. okay. مين بيمشينا؟ ليفوتني بالحيط. جيب. بعدنا بالجولة الأولى، فيكن بالجولة الثانية تنزلوا رهاناتكم، البداية من عندك على كم ثانية أم دقيقة بتراهن؟ شو يا دياب؟ 30 ثانية. 30 ثانية بتعمل مشوارين يا زلمة؟ دياب في طلعات في نزلات، لحظة لحظة لحظة، 3 دقايق، دقيقتين، okay 4 دقايق، يمكن 5 دقايق. طيب بلش بدقيقتين. ما فيك ترجع تطلع، انتبه، بدك ترجع تنزل اذا دقيقتين. دقيقتين، رهان ابدا منه. okay دقيقتين. ما بعرف قديش انت كيف عم بتراهن. okay. الي وبولا. هلا في تفنجات بال اكيد في تفنجات، اكثر من تفنجه، في طلعه وفي نزله وفي درجه وفي okay فينا ننزل بس ما فينا نطلع. ايه. ففيك 5 دقايق. okay. ابراهيم. 8 دقايق. 8 دقايق لبكرة. حقك. فريد. 3 دقايق ونص. 3 دقايق. 3 دقايق ونص، هذه كانت الجولة الأولى. okay. في منكم رهاناتهم جدا منطقية وفي البعض مخاطر. over. جيب دقيقتين. ضلني على دقيقتين. هلا بيسمع. الي 5 دقايق. يعني لحقتوا بدك تنزل 3 دقايق و 40 ثانية. ما بتفيدك، ما عندك 3 دقايق ونص و8 دقايق. لازم تجيب اقل منه يعني؟ يعني ايه، يعني اذا بدك تنزل تنزل 3 دقايق و20 ثانية اذا بيناسبك الوضع. 3 دقايق و25. فيك تقول 3 دقايق و29. 29. okay. ابراهيم من 8 لوين بنروح؟ 5. 5. فريد وهيفا 3 دقايق ونص. 20. 3 دقايق و20 ثانية، ما تورطوا حالكم أكثر من هيك. 5، 4، حدا بيغير مرة واحدة. بنثبت الرهانات والبداية بتكون مع أصحاب أعلى رهان، أماندا وإبراهيم، و5 دقايق. يلا أماندا يلا إبراهيم، run. بعمليها إيه؟ تسمع الكلمة. الجولة الأولى من التحدي الأول مع إبراهيم وأماندا ورهانهم على 5 دقايق. أنتم أصحاب أعلى رهان، بتنفذي المهمة يا أماندا، بدك تبدي دغري أكيد من محل ما أنت موجودة، مجرد ما تسمعي كلام وإرشادات مين؟ إبراهيم. أماندا you ready؟ okay. بالعادة تسمعي له كلمته ولا إنه بتطنشي؟ لا ماشي الحال. لا لا كيف؟ لا بطنش بمشي الحال. على كل ركزي كثير منيح هالمرة، اخضعي للأمر الواقع. 3 2 1 top counter go. يلا حبيبي يلا قربي لقدام، علي ايدك علي ايدك علي ايدك علي ايدك، لقدام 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 لقدام، يمين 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 يمين، في قنينة القطية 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 القطية، ايه يلا صح صح، يلا يمين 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 يمين، بعد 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 بعد، بس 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 لقدام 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 لقدام، حطي اجرك على حطي اجرك على ايه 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 ايه. يلا شمال شمال، برمي شمال هلا، برمي شمال، برمي شمال، شمال شمال شمال، ايوه يلا يلا على الهدف. ابراهيم ضيعتني بين اليمين والشمال. يلا واحد، قربي لقدام. ضيعتني. قربي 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 بعد، قربي بعد، ايه بدك توقفي هون لتقلب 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 على الهدف على الهدف على الهدف على الهدف. يلا ايه بعد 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 بعد، خلصت. قربي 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 بس. يلا يمين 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 يمين، عم بتضيعني بين يمين وشمال. يمين يمينك يمينك، يلا يمين شمال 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 شمال، بعد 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 بعد، رجعي لورا شوي، لورا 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 لورا. اماندا اماندا ركزي معي، لورا لورا فشختين، لورا لورا لورا. يلا قربي قربي على شمالك، قربي على شمالك عند الدرج، قربي على شمالك مثل ما انت مثل ما انت، لقدام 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 لقدام، لهونيك لهونيك اماندا، لهونيك لهونيك. يلا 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 شمالك ايه. يلا بس بس يلا برمي لعندي. يلا اول درجه اول درجه okay. اول درجه يلا. لا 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 دسي، كيف عم تطلعي انت هيك؟ لا يلا اول درجه اول درجه. لا يا عمري يا ايه اكيد رح توقع. لا لا انزلي انزلي، خدي لهونيك شوي، خدي لهونيك شوي. يلا لا يا عمي يلا اماندا ما معنا وقت. يلا اماندا ما عندك وقت. يلا يلا يلا. لا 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 يا ابراهيم عم تاخذها على الطرف. لا يلا قربي قربي قربي، لسه في درجه. يلا لسه في درجه. خلص بعد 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 بعد. يلا مشي فشخه صغيرة. يلا اسا اسا وحده اسا وحده اسا وحده اسا وحده. يلا بدك تنزلي اول درجه، بدك تنزلي اول درجه. يلا ايوه برافو عليكي، برافو برافو. اسا درجه اسا درجه. يلا skip العصير. يلا خلصت. يلا مدي ايدك، مدي ايدك لعندي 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 لعندي. تعالي لعندي شوي اماندا، قربي قربي على شمالك، قربي قربي بعد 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 بعد، اسا شوي اسا شوي اسا شوي اسا شوي. يلا قربي الكبه لقدام، قربي لقدام مثل ما انت، مدي ايدك. لا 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 ما تصبي، قربي مدي ايدك مدي ايدك مدي ايدك مدي ايدك اسا بعد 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 بعد. نزلي شوي صغيرة. يلا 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 بسرعة بسرعة طلقيهم كلياتهم. يلا ردها ردها خلص ردها ردها ردها. يا ويلك. يلا اماندا مثل ما انت. يلا روحي مثل ما انت مثل ما انت. يلا شمال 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 شمالك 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 شمالك، لقدام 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 لقدام. يلا لقدام لقدام، ايه مثل ما انت مثل ما، يمين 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 يمين. ايوه ايوه لقدام، حطي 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 لهيدي حطي لهيدي. يلا خدي شو اسمه القداحه. يلا خدي القداحه. قربي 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 قربي. يلا اماندا يلا يلا حبيبي يلا. ايه يلا فسخه ثنتين ثلاثة. يلا يلا. لوين جاي لوين جاي لوين جاي؟ ايه ايه يلا يلا برافو عليك. يلا واحد اثنين ثلاثة. يلا يمين يمين يمين. ايه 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 شمال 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 شمال، لورا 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 هسه شوي. يلا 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 اول درجه اول درجه اول درجه، الثانية. يلا الثالثة. مش الحال مش الحال. يلا مش مش الحال. مشي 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 مشي. لا لا ايه مشي. يلا اول نزلي انزلي. ايه ثاني درجه الثالثة. يلا تعي تعي. هاي هاي هاي. يلا شمالك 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 شمالك. يمينك يمينك اماندا يمينك. يلا يلا شعلي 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 يا شعلي يا. ايه ايه قربي لعندي قربي لعندي، لورا شوي لورا شوي لورا شوي، نزلي قربي لعندي. بس بس خليها تشعل خليها تشعل خليها تشعل خليها تشعل خليها تشعل. ما عم تشعل ابدا. تعلق ايدك. يلا علي بس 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 بس. رجعي لهونيك رجعي لهونيك. يلا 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 يمين اماندا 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 يمين يمين. ايه كفي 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 لعند الكبايه لعند الكبايه لعند الكبايه، حطي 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 خلص. يمين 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 بس بس. هلا اماندا ابراهيم رهانكم على 5 دقائق، بس بدي اعرف كم دقيقة عملتوا المهمة. 3 دقائق و50. برافو! الجولة الثانية بتكون مع إلي وبولا ورهان على 3 دقائق و29 ثانية. يلا إلي يلا بولا. إلي وبولا رهان على 3 دقائق و29 ثانية. بولا بعدك خاطبة وبعده قيد الدراسة وبعدك قيد الدراسة، بدك تسمع الكلمة ولا لا؟ حسب شو الكلمة. لا بدنا نربح في 1000 نقطة. أكيد كرمال 1000 نقطة بنسمع الكلمة، بالحياة العادية اسمعي وما تسمعي طنشي. بتعيشي مرتاحة. 3 2 1 جو. برافو حبيبي. ايه برافو برافو برافو. شو اللي برافو؟ بدك تقول لك شمال أربع شمال شوي شمال شوي شمال، مشي مشي مشي. قال برافو. مشي. ايه وصلتي عليها. يلا مشي حبيبي اطلعي. قربي ايه قربي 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 اطلعي. يلا اطلعي اطلعي، بعد في بعد في فشختين. اطلعي اطلعي وصلتي على النص. يلا قربي شوي بعد. ايه ايه ما تخافي، يلا ما تخافي حبيبي. قربي يلا مشي مشي مشي. يلا انزلي حبيبي انزلي انزلي، U-turn شمال. ايه ايه شمال. ايه ايه كفي جالس، مشي مشي جالس مشي جالس، ما تخافي مشي ما تخافي مشي حبيبي. يمين شوي يمين شوي. مشي شوي، مشي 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 مشي، زيح شوي شمال، زيح شوي شمال، شمال شمال، انتبه الدرج، ايه شمال بعد، شمال بعد، يلا اطلعي اطلعي، درج 2 3، ما تخافي حبيبي، يلا ايه برافو بولا، برافو حبيبي، برافو، ايه خلصت الدرجات، قربي برافو، يلا قربي، ايه انزلي، ايه ايه بعد درجة، بعد وحدة خلصوا، انتبهي يلا. ايدك ورا ظهرك، ايدك ورا ظهرك. قربي قربي لعندي، بعد بعد بعد، قربي بعد، قربي بعد، قربي بعد، قربي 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 لعندي، انت قربي لعندي، برمي شوي لهونيك على اليمين، قربي لقدام، قربي ايدك لقدام، قربيها يمين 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 يمين، هاي هي الكباية. يلا skip. يلا برافو بولا، برافو بولا، يلا رد الكباية لمطرحها، مشي وراها، اطلعي وراها. ايه انتبهي بس خليكي قريبة على الدرج، روحي يلا روحي. بولا ايدك ورا ظهرك، ايدك ورا ظهرك. ايه قربي جالس، مشي مشي. يلا عم نحكي على زح شمال شوي، زح شوي شمال، قربي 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 شمال شمال شمال، قربي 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 قربي، جالس جالس ورا ظهرك، جالس ايدك ورا ظهرك. جالس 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 جالس، السلطة حطيها. ايه قدام حتغرق بقى لعندك. ايه يلا اسرع، قدام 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 قدام، قربي قربي على يمينك، هيدا صار، قربي شوي قربي شوي، يلا اطلعي، مشي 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 مشي، قربي قربي قربي، وصلت على النص، يلا قربي. عليك الله، ايه ايه ايه. يلا يلا مشي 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 مشي، يمين يمين يمين، مشي مشي شمال شمال، مشي جالس شمال، وصلتي على الدرج، وصلتي على الدرج، هي هي وصلتي على الدرج، ركزي على مهلك، اطلعي درجة 2 3، ايه قربي قربي وصلتي، يلا انزلي 1 2 3 ولا بنسمع. تعالي لعندي هون، انا هون، قربي حبيبي، مشي مشي، خذي يمينك يمينك يمينك، طيب ما بأثر، يمينك، قربي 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 قربي، هاي هي الشمعة، يلا ايدك ورا ظهرك. ايه حبيبي ولا يا برافو، قربيها شوي، قربيها على اليمين على اليمين على اليمين، لا لا قدامك، على شمالك على شمالك على شمالك على شمالك، قربي لعندك شوي، لعندك شوي، برافو، يلا خليها، يلا يلا يلا، ولعت ولعت ولعت، ردها ركض ردها يلا ركض ركض ركض، جالس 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 جالس، شمال شوي شمال شوي، جالس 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 جالس، يمين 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 يمين، ايه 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 وصلتي. okay. بولا وإلي نفذتوا المهمة ب دقيقتين و50 ثانية، كنتوا قد الرهان. فريد وهيفا الجولة الثالثة رح بتكون معهم، يلا. فريد وهيفا الجولة الثالثة معكم ورهانكم على 3 دقائق و20 ثانية. هيفا ready؟ ready. 3 2 1 go. ايدك على نص الطاولة، على شمالك، قربي قربي على شمالك، قربي قربي قربي، فشخة على اليمين، فشخة على اليمين، قربي، ايوه يلا قدام. انت قيسي قيسي انه انت وين؟ قربي قربي بسرعة، روحي يمينك يمينك، قربي، صرتي على النص، عملك شوي شوي. okay يلا قربي جالس، قربي جالس، يلا على شمالك على شمالك، قربي قربي بسرعة، قربي على شمالك مثل ما انت ماشي جالس، قربي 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 شوي على اليمين. ايه بس انت قيسي انت وين على الدرج؟ ايه ما عم تطلعي على الدرج، ها؟ ايه برافو، يلا يلا قربي قربي فشخة، قربي فشخة بعد بعد شوي بعد شوي، يلا انزلي، يلا يلا okay يلا قربي قربي جالس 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 جالس، قربي جالس، ايدك ورا ظهرك، ايدك ورا ظهرك، مثل ما انت جالس جالس مثل ما انت، ما في شيء بقى، الدرجات خلصوا. ايه مدي ايدك مدي ايدك، لا لا لهالميل، ما الا يمين لهالميل، شمال، يمين يمين يمين، ما تصبي ما تصبي، يمين، مدي ايدك يمين، ما تصبي، يمين، عم بتصب، يمين، طلوع لفوق لفوق لفوق، قربي شوي لميلتي، قربي قربي، ايوه ايوه، قربي قربي يمين، ايه يلا okay. لا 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 فريد ما فيك بس بتسمعك. ايه okay يمين، يلا okay يمين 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 يمين، جالس، برومي برومي، ثاني شكل ثاني شكل ثاني اتجاه، يلا مشي لقدام بسرعة، مشي لقدام بسرعة. الكاميرا الكاميرا يمين يمين الكاميرا. يمين الكاميرا يمين يا عمي يمين، وين يمين؟ شمال، يمينك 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 يمينك، قربي بسرعة قربي بسرعة. اتركوها اتركوها. يمين. ماشي مع الكاميرا. شي مشين بعد، قربي قربي ثلاث فشخات. اسرع اسرع. ثلاث فشخات بعد بسرعة. يلا الطاولة على شمالك على شمالك، عملت الساعة. okay يلا قربي لقدام. قربي يمين. قربي يمين، يمين بعد. okay يلا لقدام بسرعة. ايه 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 مثل ما انت بسرعة. هون اجر قبل اجر، مش شو بك؟ بسرعة. هي هي لا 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 هيك لا، تعوري ظهرك. يلا بسرعة بسرعة مثل ما انت. يلا مثل ما انت بسرعة. يلا يمين يمين اللي فيها الساعة. sorry شمال، قربي. شو؟ قربي قربي قربي، هلا يمين هلا يمين. اروق اروق اروق. okay قربي قربي شمال، قربي شمال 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 شمالك شمالك، الميل الثاني شمالك، قربي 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 قربي، نزلي ايدك شوي. okay قربي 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 بعد. ايوه بعد، لا لا قربي. ما ولعت ما ولعت القداحة، ما ولعت القداحة. بعد معك 10 ثواني. قربي ايدك قربي ايدك يمين. بتربح اذا 10 ثواني. يلا يا بسرعة بسرعة لقدام، بسرعة الطاولة. يمين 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 على الطاولة، يمين. اسرع اسرع يمين على الطاولة. يمين قربي قربي قربي. يمين على الطاولة. ايه ايه حدك حدك على بشمالك. وراكي وراكي. فريد وهيفا، رهانكم على 3 دقايق و20 ثانية. بعرف انك معصب. هي ما سمعت عليك، عم بتقلك انت يمين وعم تروح هي شمال، العكس يعني في محلات ضيعت. عملت مجهود كثير كبير لانه عن جد كنت عم تعطي ارشادات كثير منيحة، ومن القليل اللي بيعرفوا يمينهم من شمالهم. بس البرنامج الحق على مرتك، لانه اخر شيء زادت 20 ثانية، يعني مستوى ب 3 دقايق و40. مش مشكلة، حدا ثاني على 2000 نقطة. أما أصحاب أدنى رهان فهن دياب وليليان، ورهانهم على دقيقتين. it's okay، ما عليك ما عليك، لا بس إنه بتعصب لأنه ما عم تسمعك. يلا تعال خلص. الجولة الرابعة من التحدي الأول مع ليليان ودياب. دياب راهن على ليليان تنفذ المهمة بدقيقتين. ليليان، ليلو ليلو، ready؟ ready. 3 2 1 stop counter go. مد ايدك. ايه. ايوه بسمع صوتك. اربع فشخات. اوبا اوبا. اربع اسا. ايوه ايه. واحد. ايه فيك تهدي ايدي، ما عندي مشكلة، انا بعطيكم. اجى لهونيك. ايوه كفي. رمي على بس ما يصير لكم. خليك رايحة دغري، رايحة دغري دغري دغري. لا شمالك شوي، شمالك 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 شمالك. ايه برمي. You're doing very well, you're doing very well. كرمال زوزو. في درج هون، هون في درج، درج، ايوه درج. ايه خلصت الدرجات. قربي لعندي، لعندي، اسمعي صوتي، قربي لعندي، قربي لعندي، قربي لعندي. ايدك ورا ظهرك. مدي ايدك ايدك ورا ظهرك. اليمين اليمين اليمين. خليك اللي ماسك فيها، اللي ماسك فيها. مد الكاس، مد الكاس يا ليليان. ايه ايه سكبي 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 سكبي. ايوه ايه كله كله كله. ايوه سكبي. ايه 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 كفي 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 كفي. يلا خلص خلص يلا بس. طرشتنا. مثل ما انت، مثل ما انت كفي، مثل ما انت كفي، مثل ما انت، مثل ما انت قلت لك كفي، مثل ما انت ليليان قلت لك مثل ما انت كفي. ايه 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 كفي. ايه ايه دغري. ايه بس بس. ايوه ايه مثل ما انت. يلا يلا ايه كفي. زلي ليليان. برمي شمال. دغري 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 لورا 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 شوي. ايه يمين. ايوه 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 ايوه. الحماس هيدا حماس. الو يلا انزلي انزلي. ايه لهون شمال. يمينك يمينك يمينك. ايه هيدا هو. ايوه ايوه شعلي. يلا شعلي شعلي. لا منا شعلي منا شعلي منا شعلي. ايوه لا شعلية شعلية. قد ايه بعد شعلية شعلية. بعد معكم 20 ثانية. شعلية. يا الله 20 ثانية. يلا. لك ليليان شعلي. ايه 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 حرقت ايدها. ايوه ايه شعلك، يلا ارجعي. لا لا يمين، لا لا لا. ايوه راحت ليان. ايوه ايه وصلتي وصلتي. كرمال زوزو. لحظة، كرمال زوزو في counter. نشوف ال counter. كم دقيقة فرقت معك على ثانيتين؟ لا ايه ثانيتين كنت خسرت، يعني انت ربحت. دقيقة و52، أول نقطة لجيم وليان، مبروك. تحدي ثاني جديد بعد الفاصل، تابعونا. برافو. عودة لكم مشاهدينا بهالحلقة الختامية من عام 2016 من برنامج اسألوا مرتي. طبعا بعد التحدي الأول بزقف كبير نقول مبروك الصدارة لليليان ودياب ومعهم 1000 نقطة. تستاهلوا الزقفة، بس ولكن القانون البرنامج واضح بأنه كل تحدي فيكم تقلبوا المعادلة وترجعوا إلى الصدارة يا بولا، هيفا وأماندا. تركيز بولا، البداية من عندك. بظرف دقيقة okay عليك تراهني على عدد البالونات اللي بيقدر ينفخها شريكك، يعني كم بالون في ينفخ ويربط بدقيقة. بالون في حجم معين يعني بالنص بده يكون، يعني مش بالون هالقد. okay بالنص. بظرف دقيقة. بظرف دقيقة. 5. 5. أماندا. 4. هيفا. 6. 6. ليليان. ما فينا نقول 4.5؟ لا وين بحسب لك النص بالون؟ عم نحكي بظرف دقيقة، ممكن بالون يربحكم وبالون يخسركم، يعني إذا بدك تطلعي فوق الأربعة فيك تقولي بالون واحد. 7. 7. هيدي كانت الجولة الأولى، ما بدي ورطكم وتزيدوا أكثر، رح أعطيكم عد تنازلي 5 ثواني مع الجمهور، كل وحدة منكم فيها تزيد مرة وحدة رهانة. 5، 4، 8. 8. 8 مع أماندا. منثبت الرهانات والبداية بتكون مع أصحاب أدنى رهان، بولا وإلي، وخمس بالونات. يلا يلا إلي، فينا نعملها. الجولة الأولى مع بولا وإلي. بولا راهنت على إلي ينفخ 5 بالونات بظرف دقيقة. شو يا بولا؟ أكيد تنعمل؟ بسم الله، في نفس، في نفس. يلا جاهز؟ معك دقيقة. 3 2 1 stop counter go. يلا. هيدي الحلقة الأخيرة عم نحكي، والسيارة راح نودع فيها عام 2016 مع مشاهدي ال MTV. يلا وحدة. هون ال counter عندك صار قاطع 10 ثواني، برافو عليك. يعني بعد ايه على النص، على النص بعد اسرع. يلا هيدا هو. يلا يلا برافو حياتي. يلا يلا اسرع صار. اها حط الثاني بتمك دغري انت. يلا ايه انت اربط ما فيك تربط واحد وتنفخ واحد. فيك. لا فيك. بلا انا ايه انت حطي له هيدا دغري، عطيه. يلا بعد في عندك 20 ثانية. ايه هذا ثالث بالون، الرابع، بعد معك 20 ثانية تقريبا، almost 20 ثانية. يلا إيه بس بس يلا بس إيه حطي، يلا بسرعة دمك. okay اسرع اسرع، 15 ثانية. يلا يلا 10 ثواني. 1 2 3 4، هيدا هو، هيدا هيدا. يلا حياتي يلا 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 يلا، شد شد يلا شد. فيك فيك بس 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 خلص. في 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 على فكرة انه تحمست خليتيه يعمل 6، هو déjà عمل 5، فمبروك عليك. ايه فبرافو عليكم، تفضلوا الى جانب السيارة. انت برافو عليك. الى جانب السيارة، والجولة الثانية بتكون تحديدا مع هيفا وفريد ورهانوا على 6 بالونات. يلا فريد بالعالي بالعالي بالعالي. يلا لحظة، فريد عصب بالتحدي الأول لأنه هيفا ما ركزت معه. بدنا نركز هلا. فريد اتقل عليك 6 بالونات بظرف دقيقة، يعني معدل كل 10 ثواني بالون. بدنا نعملها. جاهز؟ 3 2 1 stop counter go. أنا بعطيك إياهم، يلا بسرعة. أسرع على النص. بس بس بس. ايه هذا هو، دغري اعطيه اعطيه دغري بتمه. تعاونوا شوي. يلا يلا فوق. واحد. You can do it. يلا صاروا اثنين وبقى برافو عليك، ماشي كل 10 ثواني بالون اسرع. يلا يلا هيدا الثالث، يلا يا فريد. يلا برافو برافو، التعاون سر النجاح. تلعب يعطيني اياهم لإلي. ايه هيدا الرابع، يلا يلا يا فريد. يلا baby اعطيه دغري يلا. هيدا شو؟ بس enough enough 20. خمسة يلا، بدي هيدا اللي هلا عم هات هات يلا. هيدا اسرع معك 15 ثانية. هول أربعة خمسة. Enough enough 11 10 10 عجل. بس ما تاكلوا زيادة. يا baby خلص خلص. شو يا هيفا؟ ما خصني أنا هو هالمرة. شو شو ما عمل ايه؟ ايه كيف؟ ايه انتوا ما عم بفهم انت ليه مصرة تكسري لهم ايديكم؟ هول خمسة déjà واحد، برافو. تفضلوا لجنب السيارة، اما الجولة الثالثة بتكون مع ليليان وجيب ورهانو على 7 بالونات، يلا. جيب بتربح تضمن تأهلك تقريبا، يعني ركز. ليليان ودياب رهانكم على 7 بالونات، نفس واحد تربحوا بصير معكم 3000 نقطة، بتكونوا عملتوا خطوة كثير كبيرة لتربحوا السيارة وتوصلوا على التحدي النهائي. فيك تحكي معه قبل ما نعطي ال top؟ نفس واحد حبيبي. ودغري انا بصير لك واحد. ايه بتهدي okay جاهزين جاهزين. يلا 3 2 1 go go go. يلا اسرع اسرع، يلا يا دياب. ايوه يلا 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 اربطوا اربطوا اربطوا، يلا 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 حطوا، يلا يلا حبيبي انفخ، يلا انفخ، يلا دياب يلا دياب كرمال زوزو، يلا يلا يا دياب. هيدا واحد، يلا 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 هدي بسنانك، يلا هدي بسنانك، ايه يلا يلا يلا. هيدول الاثنين، هيدا الثاني صار، برافو دياب. يلا حبيبي يلا يلا يا دياب كرمال الصبي، يلا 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 حبيبي يلا فيك يلا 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 يلا. صاروا ثلاثة، يلا يلا ايه بسنانك هدي، ايه بسنانك، ايه برافو برافو، يلا. هيدا الرابع دياب، يلا يلا دياب، يلا يلا خلص يلا حطي له اياه دغري، يلا حبيبي يلا. هيدا الخامس، يلا خامس، يلا حبيبي دياب بعد بالونين بالونين، يلا حبيبي يلا يلا ايه يلا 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 اسرع، يلا يلا دياب، يلا هيدا يلا دياب يلا اربط هيدا اربط، يلا حطي له اياه يلا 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 كبه كبه. مش مشكلة، ما بيأثر، معنا 1000 نقطة 100%. التحدي الثالث على 3000 نقطة. يلا بسيطة حبيبي بسيطة. أما أصحاب أعلى رهان فهمني، أماندا وإبراهيم ورهانو على 8 بالونات. يلا إبراهيم. بدي أشوف هلا وآخرتها. تعاون سر النجاح بهيدي اللعبة. okay شو؟ أماندا عم بسمعك، شو؟ جاهزين؟ جاهزين. لهلا فريد وهيفا مبسوطين بالسيارة وال2000 نقطة معهم. 3 2 1 تربحوا بتوقفوا محلهم، جو. يلا حبيبي يلا اربطوا اربطوا. حلوين ال2000 نقطة ابراهيم، ايه؟ يلا اسرع دغري عطيه. طيب يلا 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 ابراهيم. ليه عملت هيك؟ خلص بس مش مشكلة، بعدنا 45 ثانية. ايه الثاني عطيه. يلا ابراهيم. طب عطية الثاني يلا. يلا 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 يلا. خلص الوقت ما عاد نلحق. يا الله خلص الوقت ما عاد نلحق. ايه اصبعين اصبعين، يلا فوتها هيك. يلا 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 ما عاد نلحق. يلا ابراهيم 25 ثانية، يلا ما بقى نلحق. اذا اخذوا هو لا مش مشكلة، في عنا تحدي ثالث، don't worry، ما حدا خسران. يلا يا ابراهيم اسرع. اثنين صاروا بالونين، ما بتلحق خلص. مش مشكل. اما بهيدا التحدي مين بيربح بزقفة كبيرة بنقول مبروك لهيفا وفريد ال2000 نقطة، تحدي ثالث على 3000 نقطة. تابعونا بعد لحظات. من بعد التحدي الثاني انقلبت المعادلة، ليليان ودياب صاروا بالمركز الثاني وبرصيدهم 1000 نقطة بيستاهلوا زقفه. اما فريد وهيفا عادوا بقوة وقلبوا المعادلة وصاروا بالصداره ومعهم 2000 نقطة. الي ابراهيم بدنا نشد الهمه، التحدي الثالث على 3000 نقطة. البداية من عندك يا ابراهيم. عليك تراهن بظرف دقيقة ونص على عدد الكلمات يلي ممكن تعرفها وتحذرها شريكتك هن وعلى دينيها موسيقى عالية، يعني رح نعزلها على المسرح بموسيقى جدا عالية مع ليستة كلمات أمامك بدقيقة ونص. بدك تقول الكلمة بتقرا شفافك، ما فيك تتمتمها، بدك تقولها عادي. إبراهيم، بدقيقة ونص؟ بدقيقة ونص، خلوا رهاناتكم تكون منطقية. معقول فينا نعلي بالرهان؟ ما فينا. بالرهان الثاني فيك تعلي بالجولة الثانية، بالجولة الأولى خليك منطقي. يلا يا إبراهيم، بداية من عندك. 4. 4. فريد. 8. 8. دياب. 8. مأخوذ 8. 7. 7. إلي 5. هيدي كانت الجولة الأولى. إبراهيم أنت خارج المنافسة، بنرجع لعندك، فيك تزيد إذا بدك. بظرف دقيقة ونص، مدى ما فتحت معها مش الحال، يعني مش كتير، بس إنه. 9. 9. فريد. 8. خلينا على 8. بضلك على 8. دياب. ضل على 8، على 7. 7 يا دياب. إذا يا دياب إذا فريد بيسبقك بكلمة بتخسر ال 3000 نقطة، شو عم بتخاطر؟ عم ضلك على يعني ما بعرف. أنت أدرى. طيب. 10. اللي بدك إياه. 9 مأخوذة مع إبراهيم. مأخوذة 10. إلي بولا. 5. 5 بظرف دقيقة ونص. قرار قراركم. 6 مأخوذة. 6. لا مش مأخوذة. قليلة. 5 قليلة. خلص خليها 5. 5 4. إلي وبولا قرروا يكونوا أصحاب قد رهان، وبعد ما ثبتنا الرهانات فالبداية بتكون من عندكم. يلا بولا، 5 كلمات. 5، بتعرف ل 11 ركض. إلي وبولا انتم اصحاب ادنى رهان، إلي راهن عليها تحضر 5 كلمات، الموسيقى عالية عندها؟ عم نسأل احنا، okay fine. كثير منيح، رواق. معك دقيقة ونص. 3 2 1 top counter go. انا بقول لك بصلة. لا بدك تحكي، بدك تحكي، بدك بصلة. ما تعيط. basket. بصلة. بيي. بصلة. بصلة. ايدك ورا ظهرك. basket. بصلة. بطيخ. بطيخ. غيرها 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 غيرها. بطاطا. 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 okay. حماتي. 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 okay. قلبي. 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 اها. فارة. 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 شو؟ جربي. فارة. فارة. ايه. بوسة. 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 okay. حمامة. حمامة. لا لا. حمامة. حمامة. حبيبة. حا. حا. م. حا. م. م. حبر. حمامة. حبيبة. حمامة. غيرها. غيرها. تيتا. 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 برافو. وبعد معكم 25 ثانية، برافو عليكم، جبتوا 6 كلمات. برافو إلي وبولا لهلا 3000 نقطة معكم. أما الجولة الثانية بتكون مع فريد وهيفا ورهان على 8 كلمات. يلا فريد يلا هيفا. فريد وهيفا. فريد راهنت على هيفا تحزر 8 كلمات، الموسيقى على ديناي وعم تسمعنا. هيفا هيفا. 3 2 1 top counter go. بحبك. احكي. بحبك. بحبك. okay. ختيار. حصان. ختيار. ختيار. غيرها. ختيارة. ختيارة. بغيرها. بيروت. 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 okay. وجبة. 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 حلو. بندورة. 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 ايوه. بيض. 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 بيض 100%. بدلة. بدلة. متي. بدلة. حطي هاي. بدلة. بدلة. مش محسوبة هاي. شاكوش. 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 جاروش. شاكوش. شاكوش. ايه. كباش. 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 طويل. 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 قصير. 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 مرتي. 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 basket. مرتي. غيرها. لا. مرتي. مرتي. حلوة. مرتي. حلوة. حلوة. جوزي. محبس. حلوة. خاتم. حلوة. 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 بدر. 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 درة. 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 لا. درة. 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 هيفا وفريد، برافو عليكم، كنتوا قد الرهان. والجولة الثالثة بتكون مع ابراهيم واماندا ورهان على 9 كلمات. يلا ابراهيم واماندا، رهان على 9 كلمات بظرف دقيقة ونص. ابراهيم بدنا ال 3000 نقطة، جاهز؟ اكيد جاهز. 3 2 1 stop counter go. حمرة. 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 شتي. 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 ولد. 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 عيون. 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 okay. حمار. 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 ايوه. خير. خير. خيل. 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 ايوه. خيل. حلقة. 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 حمرة. حلقة. حلقة. ايوه. حلقة. مصاري. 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 دغري بتعرفها. علكة. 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 شوكولا. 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 حمامة. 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 حلو. حماتي. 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 حلو. خيار. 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 okay. غنية. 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 مصاري قلناها. كله. مش بدي اقول لكم برافو عليكم، وبعد عندكم 15 ثانية أكثر من 9 كلمات. أما دياب وليليان فهن أصحاب أعلى رهان، 10 كلمات بدقيقة ونص. يلا دياب، يلا ليليان، يلا. أصحاب أعلى رهان هن دياب وليليان. علي صوتك. حيعلي صوته قد ما في، علي اقرا الكلمات، بدي منك 10 كلمات بظرف دقيقة ونص. 3 2 1 جو. سلة. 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 okay. بصلة. بصلة. خبزة. بصلة. بسكليت. بصلة. بصلة. مسكة. بصلة. غيرة. بلكون. بلكون. بالون. بلكون. بالون. بلكون. بلكون. برافو. سيارة. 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 خيار. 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 شعر. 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 دياب. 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 كلاب. دياب. دياب. زبط. جنون. جنون. نور. جنون. دور. جنون. طيور. جنون. حمامة. حمامة. حبيبي. حمامة. حمامة. علي. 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 هاي. علي. جبنة. جبنة. شباك. جبنة. جبنة. بطاطا. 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 بصلة. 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 فنان. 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 بصلة. ايه فنان. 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 مصاري. مصاري. بصل. مصاري. غنية. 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 علكة. غنية. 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 ايه. حمار. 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 مشمش. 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 برافو. مليون. برافو عليكم، مبروك لكم ال 3000 نقطة. أما التحدي الرابع على 4000 نقطة تابعونا بعد لحظات. برافو عليهم. برافو. عودة لكم مشاهدينا بهالحلقة الختامية من عام 2016 من برنامج اسألوا مرتي. برجع بذكر حبينا نختم هيدا الموسم بالسيارة، وبدي أتشكر كل الوجوه المعروفة يلي شاركت بهيدا الموسم على محبتهم للبرنامج وقبلوا انه يكونوا ضيوفنا. هلا كيف توزعت النقاط؟ المركز الثاني من نصيب مين يا ترى؟ هيفا وفريد. ومعكم 2000 نقطة. أما المركز الأول من نصيب ليليان ودياب ومعهم 4000 نقطة. بولا، أماندا، بنشد الهمة بالتحدي الرابع، بنضمن تأهلنا بمواجهة ليليان ودياب يلي ضمنوا التأهل. تركيز، والبداية من عندك يا هيفا. تحدي، بما انه نحن اليوم عم نودع سنة وعم نستقبل سنة جديدة، رح نلعب لعبة البينت بول. رح بيكون في عندكم 4 أرقام موجودين أمامكم، اللي هن ال 2016 بدنا نودعها، بدنا نشوطها، بدنا نقوصها. فعليك تراهني على عدد الثواني يلي يحتاجها شريكك لحتى يصيب رقم واحد من هالأربعة. بده يصيب رقم واحد من الأربعة، يعني بده ينيشن ليصيب رقم. okay. يعني بارودة، بارودة بينت بول رح بتكون. okay. يلي بينفذ المهمة بأقل وقت ممكن بنقول مبروك عليك ال 4000 نقطة. الجولة الأولى معك يا هيفا، يعني بالصيد، بحب الصيد فريد. بده يصطاد رقم بأقل وقت ممكن. رقم واحد. أي رقم يعني؟ واحد يعني إيه، يا 2 يا 0 يا 1 يا 6، بس المهم رقم واحد. يلا يا هيفا. 30 ثانية. ليليان. أنا على الحالتين متأهلة. صح. 29 ثانية. 29 ثانية. بولا. 15. 15 ثانية. أماندا. 35 ثانية. 35 ثانية. هلا ما بعرف أنت كيف عم تحسبيها، أنت صاحبة أعلى رهان. 35 ثانية يعني أنت خارج المنافسة، ما عندك. هو بده يصير رقم واحد بس من أيوه، رقم واحد من الأربعة. مش كل الأرقام. لا، رقم واحد. بعدنا بالجولة الأولى، بنرجع بالجولة الثانية، فيكم تنزلوا رهاناتكم. هيفا بتنزلي عن 30 ثانية؟ لا. ليليان لعندي لو سمحتي، بتنزلي عن 29؟ لا. بولا 15 ثانية. ما في اطلع. ما فيك تطلعي. أماندا 35 ثانية، حرام. بدك تخاطري هلا، هاي فرصتك. 20 ثانية. 20 ثانية. 5 4 25 25 25 مع هيفا. 24 24 18 24 و24 مع ليليان. 10 ثواني. okay. 10 ثواني، 10 ثواني. ما فينا بقى نزيد. يعني أماندا 18 ثانية، بولا 15 ثانية، ليليان 24، هيفا 25 25. فبالتالي أصحاب أعلى رهان هن هيفا وفريد و25 ثانية. يلا فريد، يلا هيفا. الجولة الأولى من التحدي الرابع مع فريد وهيفا. معك 25 ثانية بدك تصب لي رقم ويصير قد ايه رصيدك؟ 6000 نقطة. 6000. كيف رضاك على الرهان؟ الوقت شوي كثير، ما كان لازم مش عارفين انه صياد ماهر؟ مش لازم نزيد. هلا بنشوف. يلا هلا بنشوف. 3 2 1 نيشن على رقم واحد معك 25 ثانية. Top counter go. بعد بعد. برافو. الجولة الثانية بتكون مع ليليان ودياب و24 ثانية. يلا ليليان يلا دياب. برافو عليك فريد، لهلا ال 4000 نقطة معك. دياب انت متأهل متأهل. Okay. بدي منك تنفذ المهمة ب 24 ثانية إذا بتقدر. قلت لك ما بتزبط. أكيد بيقدر. إن شاء الله. 3 2 1 top counter go. يا حرام شو بالنص. اوه برافو كثير اماندا وابراهيم. 18 ثانية الجولة الثالثة معكم. يلا اماندا يلا ابراهيم. هلا اماندا لهون. Okay لحظة ابراهيم، ابراهيم 18 ثانية. خليك يا اماندا بعيد عني. 3 2 1 دروق شوي. Top counter go. وين؟ اوه برافو عليك. اما اصحاب ادنى رهان فهن بولا والي ورهان على 15 ثانية. نلعب نحن فريق. الي غير السيارة ما في عبري. بولا لحظة لحظة، بولا وريني انتم كم نقطة معكم؟ صفر يمكن. صفر. تربحوا هذا التحدي بتكونوا قلبتوا المعادلة وبتتأهلوا للمرحلة النهائية. معك 15 ثانية روق. خليه ياخذ يركز، يركز قد ما بده، معه وقت. خذ وقتك، ركز حي، خذ ال position. اعصاب، رواق. 3 2 1 top counter go. يلا يا قلبي حياتي، وطي يا قلبي. بولا وإيلي يبقوا 4000 نقطة. مين رح يربح بالتحدي النهائي؟ تابعونا بعد لحظات. اعطينا عودة لكم مثل العادة، وصلنا لنهاية حلقتنا. رح نودع 2016 بسيارة مع ال MTV، ولكن بدي ودع ثنائيين للاسف، اماندا وابراهيم. نورتوا حلقتنا، ان شاء الله 2017 الحظ بيكون حليفكم والنجاح بيواكب كل حياتكم الزوجية وحتى اولادكم. كمان فريد وهيفا انبسطنا كثير بوجودكم، تاخذوا العقل، جمعتوا 2000 نقطة، ولكن ما كانوا كافيين تأهلوا للتحدي النهائي. بتمنى لكم عام جديد مليء بالافراح والهدايا والقصص الحلوة، ولكن انه البرنامج واضح صار لكم. Bye bye، I love you، bye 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 bye. اما التحدي النهائي بالحلقة الختامية من برنامج اساله مرتي، دياب وليليان بمواجهة الي وبولا، مين رح يربح وشو هو التحدي؟ ثواني وبنعرف. يلا عليكم شرفتكم، يلا تعالوا نلبس ابيض واحمر، يلا. وصلنا لنهاية الحلقة، الفريق الأحمر بمواجهة الفريق الأزرق، الفريق الأحمر معكم 4000 نقطة، ليليان ودياب بمواجهة بولا وإلي، وبالتالي معكم متعادلين، ولكن الفريق الأحمر هو اللي جمع النقاط قبل، فقانون البرنامج واضح، فأنتم بتختاروا أي وضعية بدكم. اخترتوا مقدمة السيارة. طيب، الفريق الأحمر بمواجهة الفريق الأزرق، ليليان ودياب، كل الحلقة تقولي كرمال مين؟ جوزيف. جوزيف. بولا وإلي كل الحلقة إلي موتر وبده يربح، وبولا معه محمسة، لمين السيارة؟ لبولا. لبولا. يعني إن شاء الله تكون السيارة من نصيب يلي فيها خير إله. اثنيناتكم نورتوا البرنامج، وختامها مسك -1 عم نودع ل 2016، واحد منكم رح يرجع عام 2017 بسيارة جديدة من تقدمة ال MTV واسأله مرتي. تفضلوا خذوا الوضعية. أنا مثل العادة السيارة على ال neutral، ورح نزل frame الإيد. إلي لك مش الحبلة؟ هيك مش الحبلة، بس ما تبلشوا، ما تشدوا. موفقين يا جماعة، بحبكم قد الدنيا. شوي. جاهزين؟ ما عم تشد إلي. لا ما حدا يشد. إلي ما عم شد. Okay، وما حدا يلف الحبل على إيده. 3 2 1 go. زيح شوي لورا، زيح شوي لورا، لوراي. دياب، زوزو، بولا وإلي عم يرجعوا يردوها. وراي قربي لوهون. لا لا لا. ما في احلى من الربح، ما في احلى من الربح. -1 بياخذ العلم. اساله مرتي. الف مبروك الفريق الاحمر. مبروك مبروك مبروك. هيدي ختام موسم الثالث. مني انا محمد قيس، اطيب التمنيات على امل يكون العام المقبل يحمل لكل مشاهدي ال MTV الصحة، الخير والمحبة. مني انا ومن كل طاقم عم اساله مرتي، بنحبكم. Bye.